شباب اسلام اجى من برا عم بفيقني، قلت له يلا قايم، عمل لي خد عليك. انت ما عندك تخت تنام عليه، ما عندك غرفة تنام عليه. بس حابب اتقلب اكتر فقلت اجي. شو سمكة؟ صباح الخير باشا، كيفكن؟ صفاء. نفتح هاي الشباك. معزوم على الافطار، تمام؟ بس اللي ما بتعرفوه انه انا اغلب اصحابي ساكنين بالعالم الموازي معلم. يعني انا فعليا ساكن باخر دبي، اصحابي ساكنين باخر الشارقة. يعني وينك وين سفر؟ يعني انا عم بركب خط حشات الذكر، عم بخفى وعم بتذكر وعم شوف اشياء جديدة وعلى الطريق مو طبيعي، مو طبيعي. ففعليا انا اذا بدي اركب من بيتي لعندهم لازم يجوز علي انه افطر، قد ما انا بعيد وهن بعاد والدنيا كلها بعيدة، عم بتعب. بس ثلاثة؟ Champions League حطينا شوي. لا مو مو Champions. هيك شفت الاسماء. هل تعاني من مشاكل صحية وتريد التحول من هذا الحجم إلى هذا الحجم؟ لا تقلق، لدينا الحل الأمثل. خيو هاي فينا من فصل حلب، تعرف احكي حلبي ولا لا؟ لا. بهيم لانك جحش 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 جحش. لا بهيم جحش. بهيم جحش جردون معلوم فجان خري. لا خري ما عيب، يعني في اولاد صغار تحضرنا اشبك، حط في دمك. Okay.